يمكن تكوني كتعيشي هاد الشي بلا ما تحسي. كتفيقي كل نهار وكتلقاي راسك كتفكري غير في المشاكل ديال الناس الاخرين. كتحسي بالتعب حيت ديما كتكوني المنقذ اللي كيعطي بلا حدود واللي كينسى راسو وسط الزحام. عمرك حسيتي راسك مسؤولة على مشاكل ديال الناس كتر من اللازم، بحال حياتك كاملة مكرسة غير باش تنقذي الناس الاخرين حتى الا ما طلبوش منك؟ واش عمرك تسائلتي علاش هاد الاحساس كيجرك بزاف د المرات العلاقات اللي كتستنزفك وكتخليك كتعيشي في دوامة بلا نهاية؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في هذه الحلقة غادي نهضر معاكم على واحد الموضوع كيهم بزاف ديال الناس بلا ما يحسوا، وهي عقدة المنقذ. شنو هي هاد العقدة وكيفاش كتبان وعلاش كتجرنا بزاف ديال المرات العلاقات سامة؟ الصراحة هاد الموضوع مهم بزاف وغادي نهضروا فيه بالتفاصيل باش تعرفي راسك واش انتي من بين الناس اللي عندهم هاد العقدة او لا. عقدة المنقذ او الفارس الابيض هي واحد الميل نفسي تيكون عند الانسان تيخليه انه يحس بالمسؤولية المفرطة تجاه الاخرين باش ينقذهم، باش يحل لهم المشاكل ديالهم واخا ما طلبوش منه المساعدة. كيحس براسو هو الحل الوحيد للمشاكل ديال الناس، وكيتصور ان قيمته مرتبطة بالقدرة ديالو على انقاذ الاخرين. يعني بزاف ديال الناس تيخلطوا ما بين التعاطف الطبيعي وديك الرغبة ديال انك تساعد الاخرين وبين هاد العقدة اللي كتولي مرضية وكتأثر على حياتنا لاننا كنساو راسنا وحنا كنحاولوا نعاونوا الاخرين. دابا بغيت ندوز معاك العلامات ديال هاد العقدة باش تعرفي واش هاد العقدة كاينه عندك ولا ما كايناش. شوفي واش غيبانوا لك هاد العلامات في السلوك ديالك. اولا الاحساس المفرط بالمسؤوليه. كتولي تحسي راسك مسؤوله على السعاده ديال الناس الاخرين، بحال حياتهم على كتافك وباللي راه انت هي سبب الحزن او السعاده ديالهم. تاني علامه التدخل بلا دعوه، يعني المشاكل ديال الناس كتولي هذيك هي حياتك اليوميه واخا هما ما طلبوهاش منك، تتولي تحاولي تصلحي لهم حياتهم وتقلبي لهم على الحلول واخا ما عطاوكش الضوء الخضر. ثالث علامه التضحيه المستمره، دائما كتلقاي راسك كتضحي براسك بوقتك بطموحاتك باش ترضي الناس الاخرين وكتخلي الاحلام ديالك ونفسك على جنب. رابع حاجه الخوف من الرفض، كيجيك الا قلتي لا راه غتولي تحسي بالذنب وكانك واحد الانسان اللي قاسي ولا خايبه والناس غادي يكرهوك. خامسا والصراحه هذه راه كاينه الواحد دي فوا كيلقى راسو في هذا الشيء انك كتنجاد بالمشاكل الكبيره، بمعنى انك تجذبك دوك الناس اللي عندهم مشاكل معقده وكنت كتعيش حياتك غير في المحاوله ديال الاصلاح ديالهم. يعني كتلقى راسك مثلا كتنجذب لشي علاقات ولشي ناس ولشي معارف عندهم غير المشاكل وداك الشيء كومبليكي وانت كتجي كتبغي دير فيها الخيط الابيض. سادس علامه وهي اهمال الذات، بمعنى كتنسى راسك وكتنسى صحتك واحتياجاتك حيت ديما مركز على الاخرين. سي نورمال وانت في المرتبه الاخيره دائما. سابع علامه وهو طلب الاعتراف. بيان سور داك المجهود اللي كدير راه ما كديروش غير هكاك، الداخل ديالك كتسعى ان دوك الناس يعترفوا لك بالمجهود ديالك وكتحس بالاحباط الا ما عطاوكش الاهتمام اللي كتسعى ليه. ثامنا كتلقى راسك في علاقات غير متوازنه، يعني كتولي انت دائما الطرف اللي كيعطي والاخر كياخذ بلا حدود. تاسع علامه هو الاحساس بالقيمه ديالك او الاحساس بالقيمه ديالك من خلال الانقاذ. يعني انت كتربط القيمه الشخصيه ديالك والاحساس ديالك بالثقه بالنفس بالقدره ديالك على انقاذ الاخرين. يعني الا ما كانش هذا الدور في حياتك ديال المنقذ بحال انت ما عندكش المعنى. عاشرا واللي هو طبيعي كنتيجه لهاد العقده انه الارهاق النفسي. انت كتولي عايش في واحد التوتر، واحد التعب، واحد الاحباط، حيت راه اكيد ما عمرك غادي تلقى الراحه او التوازن في هذا النوع من العطاء. هاد العلامات كلها راه ماشي خصها تكون عندك باش نقولوا ان عندك عقدة المنقذ، ولكن راه الا لقيتي عدد كبير منهم فيك راه خصك توقف وتفكر مع راسك وتشوف ياك ما انا عندي هاد العقدة وياك ما انا كنعاني بلا ما نعرف. واكيد غادي تقولي لي يا اختي هاد العقدة المنقذ منين كتجي وشنو هو الاصل ديالها؟ الصراحة ما كاينش واحد الاصل محدد، وانما الباحثين كيشوفوا ان بعض المرات الأصل كيكون من التربية.
يعني مثلا الا كان الطفل وهو صغير كيحصل على الحب والاهتمام غير ملي كيعاون او كيحل المشاكل ديال الناس الاخرين، كيترسخ عنده هذا السلوك باللي راه هذه هي الطريقه الصحيحه باش نلقى التقبل ديال الناس الاخرين والحب ديال الناس الاخرين. سي نورمال فاش كيكبروك والديك على انك الا ما عاونتيش ولا ما درتيش راك ما كتسوى ما كتصلح. الا ما قضيتيش اغراض، الا ما جبتيش ليا هذه من هنا، الا ما مشيتيش تقضى ليا، وتيحسسك باللي غير فاش كدير ديك الحاجه عاد كتستحق الحب وكتستحق الاهتمام ديالو. حاجه اخرى التجارب المبكره، كيكونوا ناس اللي عاشوا في بيئات فيها مشاكل كبيره، يعني عاشوا مع والدين ولا مع ناس محيطين بهم عندهم ادمان، عندهم اضطرابات، عندهم عنف، كيلقاو راسهم مضطرين يلعبوا هذا الدور ديال المنقذ باش يحميوا العائله كلها. كتخليهم يكبروا بنفس النمط، يعني خصك انت تكون المنقذ لان ما كاينش اللي غادي ينقذك من ديك الوضعيه اللي كنتي فيها. كاينه حاجه اخرى وهي الحاجه للشعور بالقيمه. يعني هاد العقده كما قلت سابقا بحال كتخبى في داك الشعور الدفين ديال ان بغيت نحس بالاهميه، بغيت نحس باللي عندي قيمه، بغيت نحس باللي انا راه نقدر ننقذ الاخرين. وهذا الشيء يقدر يجي حتى من واحد الارتباط بالاضطرابات النفسيه. يعني هاد العقده يقدر مثلا تجي من اضطرابات بحال الفصام او الاضطراب ثنائي القطب او الوهام، حيت كيولي داك الشخص مقتنع انه عنده دور خاص لانقاذ الناس. وهاد الحالات كيكونوا الحالات اللي اكزاجيري، يعني صافي الانسان كيبان انه مريض، كيبان انه نفسيا ماشي ستابل. كما كنشوفوا دوك الناس اللي كيخرجوا كتسمعوا تيقول لك انا هو المسيح الدجال او المسيح المنتظر، او يعني صافي هاد الناس كنعرفوا ان عندهم واحد الحاله عقليه متطوره. بعض المرات هادشي كيجي من الثقافه ديال المجتمع، لان تيقول لك ان الانسان اللي ما كيعاونش واللي ما كيضحيش واللي ما كيبدلش راسو من اجل الاخرين فهذاك راه انسان زعما غير ماشي مزيان. مع انه راه فضيله ان الانسان العطاء من اجل الاخرين، راه غير ما خصش يكون واحد الحاجه اللي غير متوازنه. فاش كتولي كتعطي بلا قياس وانت راسك هاملو، فهنا راه ما كاينش توازن. حيت في الدنيا سبحان الله كل حاجه خصها تكون في واحد القياس. نعطي اكيد نعطي الاهتمام، نحاول نحل المشاكل، نحاول نضحي، ولكن راه ماشي على حساب راسي، على حساب صحتي، على حساب نفسيتي. حيت الانسان اللي ما عطاش راسو هو الاول كيفاش غادي يدير يعطي للناس الاخرين؟ الا ما ضحيتيش من اجل راسك انت الاول كيفاش غتعطي للناس الاخرين؟ يعني الانسان يكون عارف واحد التوازن ضروري للحياه. ما يمكنش نعطي كلشي وما يمكنش ناخذ كل. هاد العقده فاش كتكون عند الانسان كتجرو لواحد العلاقات اللي كتكون سامه، اللي الطرف الاخر كيكون غير كياخذ من فيها بلا ما يعطي. هاد العلاقه كتولي مبنيه على عدم التوازن، واحد كيضحي بزاف اللي هو الشخص اللي عنده عقده المنقذ، وواحد كيستافد بدون مقابل. الطرف الاخر اللي معك في العلاقه كيولي معتمد عليك بشكل مفرط، يعني راه خصك تكون في جميع الخطوات ديالو بحال شي بيبي صغير وما كيتعلمش يتحمل المسؤوليه ديال حياته. كتولي العلاقه فيها استغلال عاطفي، يعني انت كمنقذ كتبقى تعطي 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 والاخر كيبقى ياخذ بلا حدود. ايوا النتيجه اكيد راه كيكون تعب نفسي، احباط، احساس بالفراغ، حيت عمرك ما غادي تلقى داك الاعتراف اللي كتسعى ليه، وما عمرك غادي تقدر تحبس نفسك الا انت اصلا ما عارفش باللي راه عندك ديك العقده. حيت فاش كتكون عندك عندهم ادمان، اللي عندهم اضطرابات نفسيه، عندهم سلوكيات سامه، وانت بديك العقليه ديالك ديال المنقذ كتحاول تصلح، كتبقى تما مدابز مع الشخص الاخر، بغيتي تصلحو، بغيتي تردو مزيان، بغيتي تعاونو، ولكن في الواقع راه تقدر تكون كتضيع حياتك بلا فايده، كتضيع الوقت المجهود. وداك الانسان راه يقدر هو ما باغيش كاع يتغير، هو بغاك انت غير تكون تما تولي كدير عليه مجهود وهو كياخذ الاهتمام ديالك بهذيك الطريقه. دابا ندوزو نهضروا على بعض الحلول اللي يقدروا يديروا لنا واحد التوازن في حياتنا باش نخرجوا من هاد الدوامه. خصنا اول حاجه بعدا نشوفوا راسنا، يعني نعرفوا حنا نفسنا ياك ما عندنا هاد العقده، ونفرقوا بين المساعده الصحيه يعني اللي طبيعيه والمساعده اللي كضرنا اللي هي على حساب صحتي وعلى حساب وقتي وعلى حساب المجهود ديالي. نتعلموا نقولوا لا، هذه حاجه مهمه جدا. نتعلموا نقولوا لا وبلا احساس بالذنب، نخليو الناس يتحملوا مسؤوليات حياتهم ومشاكلهم.
وهذه حاجة مهمة بزاف، حيت انت كشخص ما عمرك كنتي مسؤول على السعادة ديال واحد الانسان. ما عمرك انت غادي تسبب الانسان يكون سعيد ولا حزين. اكيد انت خصك تحترم، تضحي في المعقول، في التوازن. ولكن في اخر المطاف راه ما يمكنش انت تسعد واحد الانسان هو ما قادرش يلقى السعاده الداخليه ديالو، هو بينه وبين راسو ما قادرش يكون مزيان، ما قادرش يكون سعيد، ما قادرش يكون مرتاح. واخا تخدم من هنا العام الجاي ما غاديش تقدر، حيت سبحان الله راه داكشي تيجي من الداخل. بحال التغيير، فاش قال الله سبحانه وتعالى لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، راه لا يمكن تمشي عند شي حد عنده مثلا بدانه مفرطه، واحد الوزن زائد بزاف، وتقول ليه اجي غنبدل لك السيستم ديالك، انا نعاونك تضعف، هو ما مقتنعش انه باغي يضعف. وهذا غير مثال بزاف ديال الامور وحدين اخرين. نركزوا على رعايتنا الذاتيه، الانسان يركز بعدا يرعى نفسه اولا. وإلا حسينا راسنا غارقين في هاد العقده ولقينا راسنا ما قدرناش نخرجوا، ما قدرناش نبدلوا النمط ديال حياتنا، ولقينا هادشي كيأثر علينا بزاف، راه ديك الساعه غادي خصنا نطلبوا الدعم النفسي. يعني الانسان ما فيها باس يمشي يشوف طبيب مختص، يمشي يهضر مع شي انسان اللي غادي يقدر يعاونو انه يتجاوز هاد العقده هادي، باش الحياه ديالو تولي اسهل. هي صراحه هاد عقده المنقذ هي في الواجهه ديالها كتبان شي حاجه زوينه. يعني راه مزيان الانسان يضحي من اجل الاخرين، مزيان الانسان يعطي، يعني الحمد لله هذا كله اجر. المساعده خصها تكون متوازنه، ما نضيعوش راسنا. وان شاء الله ديما كنقول الانسان خص يعرف نفسه باش يقدر يريح راسه. وشكرا بزاف على الاستماع. مره اخرى ان شاء الله اللي عنده شي كومونتير، شي اضافه، شي سؤال يخلي ليا، وخليت لكم الهنا والراحه.